السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين. النهاردة هنعمل مع بعض بسكوت العيد. احنا معانا 4 انواع: بسكوت بالنشادر، بسكوت بالبرتقال، وبسكوت بالبيكنج باودر، وبسكوت بالكاكاو او بالشوكولاتة. هننفذ معاكم النهاردة بسكوت النشادر وبسكوت الكاكاو. اي طعم انت عايزة تضيفيه او اي حاجة هتحبي تعمليها في البسكوت هتضيفي بس الطعم اللي انت عايزاه للمكونات. النهاردة هنعمل بسكوت النشادر والكاكاو، وهسيب لكم في صندوق الوصف اللينك بتاع اللي بالبيكنج باودر واللي بالبرتقال. معانا بقى لبسكوت النشادر كيلو دقيق او كيلو و170 جرام، يعني كيلو كوباية ونص. ومعايا 500 جرام زبدة و300 جرام سكر بودر، ومعانا 5 بيضات، ومعانا 100 جرام ملي لبن، ومعانا 15 نشادر 15 جرام، وكيس فانيليا كيس فانيليا 5 جرام، وكيس بيكنج باودر 10 جرام، ونحط رشة ملح. هنبدأ أول حاجة هنعملها إن احنا هنجيب 100 ملي لبن، نحط عليهم 10 جرام 15 جرام نشادر، ونقلبهم. اللبن يكون دافي، نقلبه ونسيبه هو يتفاعل مع بعض كده. شايفين؟ تحسي كأنه بيفور. هنقلبه كويس ونحطه على جنب على ما يهدى اللبن. هنروح بقى نضيف باقي المكونات بتاعتنا. هجيب بولة احط فيها الزبدة، واحط فيها السكر البودر عشان امكسهم مع بعض او اضربهم مع بعض. الخطوة دي اقدر اعملها بايدي، واقدر اعملها بالمكنة، واقدر اعملها بمضرب البيض. لو انا مش متوفر عندي مضرب البيض ولا العجان بعملها بايدي. هنبتدي نخفق كده لحد ما السكر والزبدة، الزبدة تبقى بحرارة الغرفة، بحرارة التلاجة، طالعة من التلاجة. الزبدة ملحوظة تبقى طالعة من التلاجة، قطعها قطع صغيرة علشان تبقى سهلة معايا في الضرب. وبرضو البيض يبقى بحرارة المطبخ، ما يبقاش ساقع من التلاجة، دي ملحوظة. حطيت بقى انا لحد ما بقى الخليط كريمي معايا كده، نزلت بالفانيليا وانزل بالبيض بيضة بيضة لحد ما تختفي البيضة. انزل كمان بالبيضة اللي بعدها. عايزة اقول ملحوظة عن البيض برضو: البيض ممكن احط من 3 ل5 بيضات، لان انا لما هاجي اعمل نص كيلو هحط بيضتين، مش هحط بيضتين ونص اكيد يعني. فالبيض ممكن معاكي شغالة في كيلو دي من 3 ل5 بيضات. انا عايزة اقول لكم ان انا عملت كيلو و170، يعني المكونات دي خدت مني كيلو وحوالي 170 او 173 جرام دقيق. الدقيق يا جماعة بيختلف من دقيق لدقيق ومن بلد لبلد. طبعا انت هتعملي دقيق كل الاغراض، او دقيق الكحك والبسكويت الحلويات، او الدقيق اللي هو الفاخر يعني. الدقيق طبعا بيختلف. ممكن المكونات اللي انا قلتها دي تاخد معاكي كيلو دقيق، ما تحطيش الدقيق كله، حطي جزء منه وسيبي جزء لحد ما تشوفي الخليط هياخد منك الكيلو كله، ولا هياخد منك اكتر شوية، ولا هياخد اقل شوية. لان في زبدة بياخدها الدقيق كلها، وفي لا بيبقى محتاج اكتر. تمام؟ فخلينا نحط الكيلو دي هو الستاندر بتاعنا، وممكن ازود بقى حاجة بسيطة منه او اقل حاجة بسيطة لحد ما الخليط يبقى معايا زي ما هتشوفوا. انا دلوقتي نزلت باللبن. شايفين لبن؟ بنزل كده حبة بصوت كده، سير بسيط كده، حبة حبة، واحدة واحدة كده لحد ما يخلص الكمية معايا. امكسهم بقى مع بعض، وانزل بقى بالخليط كله. الدقيق كله بحطه مرة واحدة، طبعا حطيت عليه البيكنج باودر وقلبته. هقلبه بقى، والخطوة دي هكمل بقى بايدي، يعني هكمل العجن خلط البسكوت بايدي. يا دوب هلم العجينة، يعني مش هخلطها كتير، بس احس ان هي خلاص اتمكست كلها تمام. وكل الخليط بقى دقيق اتشرب مع كل الخليط، يعني لحد ما اوصل للقوام ده. ده القوام النهائي بتاع العجينة دي. طبعا احنا شغالين بالمكنة مش بالكيس، المكونات دي للمكنة. شايفين العجينة؟ الملمس ده والقوام ده اللي احنا محتاجينه لشغل المكنة. ابتدي بقى المها كده، اكورها او اعملها قطع، يعني على حسب ما هحتاج من المكنة، وارصها في طبق او صينية او اي حاجة. لو انا في الصيف طبعا لازم اشيلها في التلاجة،
ولو مش هشتغلها على طول برضو اشيلها في التلاجة، يعني ممكن انا احضرها قبل الفطار بشوية هشتغلها بالليل، او احضرها بالليل هشتغلها الصبح، بس المهم احطها في التلاجة واغطيها بكيس او ستريتش فيلم. طبعا هغطي هخلص كل الكمية وهغطيها واحطها في التلاجة. نيجي بقى لمرحلة المكنة. طبعا ده بختاري بقى الموس اللي انت عايزاه او الفورمه اللي انت حباها. هنروح تسويه، لو في بقى شرشره ولا حاجه ممكن اهذبها كده بالسكينه. هنروح بقى على فرن يكون حامي مسبقا على درجه 180. انا حطيته على الرف اللي قبل الاخير وكنت مشغله من فوق وتحت. طبعا لو وشه محمرش بطلع على الشوايه. درجه الحراره بتاع الفرن بتختلف من فرن لفرن، يعني انا الستاندر 180، انا مثلا فرني لا كان على 200. فحسب الفرن حامي قوي الفرن ضعيف ده هيختلف من فرن لفرن. لو لقيته خد لون من تحت ممكن عندك في فرنك الرف الاوسط يسوي تمامي، فانتي بتعملي تيست الاول على كمية بسيطة وبتشوفي ايه اللي هيبقى انسب. طبعا لو لقيته اخد لون من تحت وفوق لسه برفعه فوق لحد ما يستوي، بياخد 20 دقيقة في الفرن. نيجي بقى بالشوكولاتة او بالكاكاو. انا هنا عملت نص الكمية فانا هقول مقادير نص كيلو، وانتي لو عايزة تضاعفي او تقللي. معايا دلوقتي 500 جرام دقيق، 250 جرام زبدة بحرارة من التلاجة، وذرة ملح، ومعايا 5 جرام بيكنج باودر، ومعايا 2 بيضة، ومعايا 150 جرام سكر، و50 ملي لبن، ومعلقتين كاكاو. بمكس برضو، انا هنا مكست بايدي، يعني لو انا ما عنديش المضرب البيض بمكس بايدي الاول، وممكن عشان اسهل على مضرب البيض كمان امكس بايدي شوية علشان الزبدة بتبقى شوية قاسية وهي طالعة من التلاجة. بعد ما سهلت شوية كده على المكنة بجيب المضرب البيض وبكمل لحد ما ياخد القوام الكريم اللي انتوا شايفينه ده. اضفت الفانيليا وبرضو نفس الموضوع، هنزل بالبيض بيضة بيضة، تختفي البيضة انزل بالبيضة التانية لحد ما اخلص اللي عندي. طبعا لو انتوا عايزين تضاعفوا الكمية بتضاعفوا، زي ما قلنا المبدأ ان انا عندي الدقيق ما بحطوش كله، بحط المكونات بتاعتي كلها وبعد ما اخلطها بضيف الدقيق. حسيت ان العجينة لينة لسه، لا ازود شوية دقيق كمان. حسيت ان هي مظبوطة تمام، لان الدقيق زي ما اتفقنا بيختلف من دقيق لدقيق ومن بلد لبلد. انا هنا حطيت جزء من الكاكاو على اللبن وبصفيه بمصفى زي ما انتوا شايفين علشان ما يقابلنيش اي يعني يعمل لي حبيبات او اي حاجه مكلكعه. صفيته باللبن ونزلت بيه برضو حبه حبه كده، وشويه من الكاكاو سبتهم هخلطهم على الدقيق. تقدري تعملي كله على اللبن او تعملي كله على الدقيق، مش هتختلف كتير يعني. هعمل نفس الخطوات بقى، هخلط بقى الدقيق بعد ما حطيت عليه البيكنج باودر واقلبه. نخلت عليه برضو الكاكاو علشان ما تقابلنيش اي حبيبات ولا اي كلكعة. كمان السكر البودر برضو بنخله قبل ما استخدمه. همكسهم بقى مع بعض زي ما عملنا بالظبط، نفس الخطوات علشان بس ما اطولش عليكم في الفيديو، نفس الخطوات اللي عملناها في خلطة النشادر كده. ده قوام العجينة بقى النهائي، برضو نفس الكلام. طبعا زي ما اتفقنا ان دي شغل المكنة. اروح بقى على المكنة برضو احط الفورمة اللي انا عايزاها وابتدي اشتغل، وطبعا محتاج حد يساعدني فيها سواء مكنة يدوي او المكنة الكهرباء. هروح بقى على التسوية، نفس الكلام برضو درجة حرارة 180 وحسب درجة حرارة فرنك زي ما اتكلمنا في البداية. كده بقى شكل البسكويت بعد ما استوى، شكله ما شاء الله اللهم بارك. وده بقى الشكل البسكوت بعد ما حطيناه ورصيناه كده ما شاء الله. البسكوت الكاكاو ما شاء الله، يعني التسوية حلوة وطعمه حلو وبيعجب الأطفال. وتشوفي بسكوت النشادر ما شاء الله عليه. تحبي بقى تحطي شوية لون من فوق وتحت. البسكوتة حلوة بتتكسر معايا ما شاء الله، جميلة وسهولة ومفرغة من جوه مش مكتومة. يعني البسكوت ما شاء الله طالع جميل جدا. امشي على الخطوات بالظبط ان شاء الله هيطلع معاكي بسكوتة حلوة وجميلة، وهتفرحي الولاد وتفرحي أسرتك. فعلا ريحة الكحك وريحة البسكوت هي بتعمل في البيت غير لما بشتريها جاهزة. بتحسسنا كده بطقوسنا وفرحة العيد. ده اللي هو بالكاكاو.
تقدري بقى لو عايزة تطعمي قرفة بتطعمي اللبن قرفة، عايزة بجوز الهند بتطعمي اللبن جوز هند، أي طعم عايزة تحطيه بتحطيه بتضيفيه وبتعملي الطعم اللي انتي عايزاه. ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم، وان شاء الله هننزل في صندوق الوصف في اللينك، هنزل لكم لينك بالبيكنج باودر واللي بالبرتقال زي ما اتفقنا. واذا عجبكم الفيديو اعملوا لايك وشير، واذا مش مشتركين في القناة فضلا اشتركوا في القناة، عايزين نكبرها، عايزين نوصل ل10,000 و20,000 ان شاء الله بفضل الله ثم تفاعلكم معانا. ونشوفكم في وصفة جديدة، وفي امان الله.